سامحونا بالله، الكرسي ثالث مرة نبدلوه، ماك تعرفوا. امين، اهلا وسهلا ومرحبا بكم الناس الكل اللي قاعدين تتفرجوا فينا تو. بحذانا اليوم exclusivement فنان نجم عالمي عربي سوبر ستار موهوب، مخك يقف هذاك عليكم. بحذانا رشدي. اهلا رشدي، ça va؟ ça va رشدي؟ لاباس عليك؟ امين، عجبني ال tenue نتاع رشدي اليوم، بالرسمي تقول غلاف تاع كراس محفوظات. بالضبط. ça va رشدي؟ لاباس عليك؟ رشدي رشدي رشدي، بالنسبه للناس اللي ما تعرفكش يا رشدي، نحب نقول لهم اللي رشدي راهو فنان كبير في العمر bien sûr، وبرشا ناس تتبع فيه، tout ce qui est العائلة وكل شيء. نقص من ذاك عايش اختي، مازال الضرب صحيح. رشدي، تبعتك انا ال période الاخرى وتبعت غنياتك، ولاحظت كما كنا في VTR نتفرج، ça va، كما كنا نتفرج في VTR الاخراني، رشدي يمين ديما اللي يبدل ال costume ات، ديما في اي تصور ديما عنده لبسه جديده. وسع بالك، تنفس، ما يسالش، ما تكونش متوتر، فهمت؟ ديما عنده لبسه جديدة وديما يحب الالوان. ما تخممش تبدل اسمك من رشدي علوان رشدي الوان؟ كيف بالفرنساويه تولي الوان. لا لا، خلينا نفسر له concept تاع question réponse. جاوب جاوب جاوب، خذ راحتك. لا لا. باهي، اسمعني امير. كان امين ما قدش روحه في السؤالات، علاش جايبك انت ساعه؟ لا، خاطر انا ضامر هو مقدم. تو نفسرلك هذايا منارة يا رشدي يا غالي. باهي، اسمع اسمع. نعم. يجي يقعد لهنا خير. اجي خليه يدي طفل جايبينه بحذانا، الراجل نحبوه. عليه رشدي. يجي يقعد لهنا. لا عاد. ما يصيرش ما يصيرش، كملوا بعض في العقل. باهي رشدي، لو juste تعرفوا يفدلك امير، سلام مسيو. حتى تحية كبيرة برشا رشدي، خاطر عنده esprit sportif كبير، يقبل تفديك. باهي. esprit. هذه rubrique على كل جمعه باش تولي موجود معنا، donc هو يختار اكثر فنان يحبه. نموت عليه رشدي والله بالحق. وذاك علاش اكثر فنان يحبه. غنيته امين، كان انا في تونس نسمع غنيته d'ailleurs. قاعد تحكي على فنان استعراضي خويا، عنده 25 سنة carrière من الفن وتتالع عروسه تتا منين؟ تتالع يحب لها déjà هي، وشنو حكايتها؟ انا بصراحة تقرا لك في وجهك على المباشر، عمرك ما ضحكت. اي يا انت في البرنامج اللي نخدم فيه مش مشكل. désolée. وانا عمري ما تفرجت فيك d'ailleurs. jamais arrivé. jamais. حتى ضحكني ما تنجمش، je suis désolée. بالله public. حاولت. public يضحككم ولا امير؟ سلام مسيو. جملة جملة على الله. الحمد لله، ربي ما يضيعش حق الزوالي يا اختي. باهي رشدي، في 25 سنة carrière تعمل ثلاثة البومات مش شويه.